السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد ووصفه جديده. اليوم بغيت نطلع لكم في هذا الفيديو باش نبارك لكم العواشير، عيد مبارك سعيد، تعيدوا وتعاودوا ان شاء الله بالصحة والسلامة وطول العمر، وكل ما تتمنوا في هذه الدنيا هذه تحقق لكم ان شاء الله. كما كتشوفوا اليوم غادي نحضر معكم البغرير بالسميده فقط. كيجي خفيف وكيجي بغرير ناجح، ما كيتعجنش لا والو. المهم كنتمنى تبقاو معايا تشوفوا الفيديو وطريقه التحضير، وما تنساوش تشجعوني بال like الفيديو. على بركة الله نبداو. غادي نحتاج السميده خاصة بالبغرير. غادي نحتاج منها جوج كيسان على حسب الكمية اللي بغيتو. الا بغيتو كمية كثيرة عبروا بالكاس كبير او لا الزلافه. المهم داكشي باش خديتو العبر ديال السميده خذوا به العبر ديال الماء. هنا غادي نحتاج جوج كيسان عامرين كاس ديال العنبه بالسميده الرقيقة خاصة بالبغرير. وغادي نحتاج معاهم جوج كؤوس ديال الماء دافي. كما كتشوفوا راه المقادير مضبوطة، غادي نخليهم لكم في صندوق الوصف. هنايا راه عبرت قدامكم جوج كؤوس ديال السميده. صافي غادي نزيد عليهم القياس ديال الملحة، واحد هكا نص معلقه او راس معلقه ديال الفاني، ما كنكتروش ما كيبانش فيها، راه هاد المعلقة صغيرة. وغادي ندير الملحة على حسب الذوق، مع كيتسقى بالعسل والزبده كاع ما كتبهنش الملحة. المهم غندير القياس ديال واحد المعلقة صغيرة ديال الملحة. انا كما قلت لكم غادي نحتاج جوج كيسان ونص ديال الماء. دابا غادي نخلط بجوج كيسان وغادي نخلي النص غير نشل به هاد البول هادي ملي ندير هذا باش يطحن. المهم ضروري ما تطحنوه في الهاشبر اولا في كاس طحن كهربائي. انا غير غادي نخلط. المهم حاولوا ما تكثروش الماء اولا وما يكونش عاوتاني ثقيل بزاف. ملي طحنوا غتشوفوا في الوسط ديال الكاس الا كاينه ديك الخويه تكون ما بين وبين، ما تكونش بزاف كبيرة وما تكونش مسدودة. تعرفوا المهم القوام ديالكم ديال البغرير ديالكم. صافي هنايا غادي نديرو في الكاس باش يطحن ديال الطحن الكهربائي. كما قلت لكم اللي بغى الكمية كثيرة يعبر بشي زلافه. المهم الا درتو جوج زلايف ديروا جوج زلايف ديال السميده، غديروا جوج زلايف ونص ديال الماء كما عبرت هكا في الكاس. صافي غادي ندير هذا الخليط هذا يطحن. بالنسبة للخميره الخبز والخميره ديال الحلوى غادي نخليهم حتى يطحن البغرير. هنايا راه غادي نخليه حتى يطحن حتى 2 دقائق حتى 3 دقائق. وهو كيطحن. كما شفتوا زدت معلقه عامرة ديال ممسوحة ديال الخميره. وهذا راه ما كنخليوش يخمر البنات، واخا درت الخميره يعني غادي نطيبو في البلاصة. شوفوا ليا القوام ديالو ما كيكونش ثقيل بزاف وما كيكونش جاري بزاف. صافي من بعد ما طحن غير غادي نخويه في هذا البول هادي. وصافي غادي نجمع هنايا فين خلطت هذا، وغادي نشعل مباشرة المقله نطيبو معكم. كما كتشوفوا الخليط كيكون فيه دوك الفقاعات صغيورين. هذا باش كتعرفوا راه الطحن راه هو هذاك. هنايا سخنت المقيله، انا غادي ندير حجم كبير. déjà في ديك المرة درت معكم الحجم صغيور وهذاك درت فيه الدقيق، هذا لا غير سميده. وغادي ندير حجم هكا كبير وكيكون تبارك الله خفيف وكيكون كيشهده كل شيء مثقب، كله مثقب وكيكون خفيف بزاف وما كيتعجنش، واخا تجمعيه من بين يديك هكا كاع ما كيتعجن. خليكم مع الفيديو ومن بعد نرجع لكم. هنايا ما قطعتش معكم غير زربت الفيديو. الصراحة دغيا كيطيب هذا، غتخليوه حتى يدخل عندكم شي واحد وتخلطوه في البلاصة وطيبوه، ما غتسناوش عليه. صافي من بعد ما كملت الطياب ديال البغرير، هنا غادي ندوب شوية الزبدة وشوية العسل. شوفوا ليا بغرير كي داير خفيف وجا طايب، ما معجن ما والو. الصراحة بغرير اللي كيجي زوين بزاف، كنتمنى تجربوه وينجح معكم كما كينجح معايا. الصراحة بغرير انا ما كيحشمنيش، الا ما كان هكا كيكون حسن من هكا والله العظيم. غادي نوريكم غير كي جا البغرير. وشوفوا راه كيبان لكم قليل حيت درت المقيله كبيرة، راه ديك كبيرة. وصافي غادي نسقيه معكم. كنتمنى اللي وصل معايا حتى لهنايا ما ننسانيش like الفيديو وشي تعليق ولا غير الوريدات ولا قليبات، وال partage الفيديو مع الاهل والاصدقاء والاحباب. وشكرا لكم بزاف على المتابعة ديال الفيديو. كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير، وان شاء الله يا ربي تكونوا في احسن الاحوال. كما كتشوفوا البغرير ديالي كيجي بحال هكذايا، كيجي خفيف وصراحة بنين. ما كرهتش كل كي الا درت بغرير نصورو معكم، حيت نهار اللي ما كنصور كيجي حسن من هكذا والله العظيم. كنتمنى الصراحة يعجبكم الفيديو ديال اليوم ويكون خفيف ظريف على قلوبكم. وبغيت غير نبارك لكم العواشير، وغادي نقول لكم شكرا لكم بزاف على المتابعة، وبسلامه عليكم الى فيديو جديد ان شاء الله. خليكم مع التتمة ديال الفيديو.